نحط معلقه سمنه. ماشي. بعد كده يا ولاد بقى نجيب البصلايه اهي، اعمل بقى شويه لوبيا. بعد بقى من ايه البصلايه احمر كده نحط فصين توم ده. اضغط يلا. بس بقى يا ولاد هنجيب ايه وهنحط فيه البصلايه بالتومه كده اهو. هنعمل احلى طاجن لوبيا. خلاص. بعد كده ايه انا عشان نعمل كمان هنحط بقى الطماطم بتاعتنا كده اهو. انا عندي شويه صلصه نحط بقى ايه. بعد كده بقى يا ولاد هنجيب الكمون وملح وفلفل. ماشي. بعد كده بقى نقلب بقى احنا الطاجن بتاعنا ده هياخد غلوه. كنا احنا بقى ايه سالقين اللحمه بتاعتنا. هنجيب بقى كام وحده لحمه كده، حته لحمه، وهنحطهم كده في الطاجن عشان ايه ياخدوا من طعم البصل والثوم والطماطم. تبقى الشبكه كده. بقى شويه شعريه. حموزه تعال شوف بقى الغدا بتاعك اهو. غدانا النهارده لوبيا، طاجن لوبيا اهو، ولحمه. لحمه لوبيا مع لحمه، شويه رز بشعريه بقى.